يا ترى تعرف ايه عن الإيثار؟ عن معنى الإيثار؟ عندك النهاردة رمز للإيثار جامد جدا جدا. فاكرين عمير بن سعد اللي اتهم بالكذب قدام الرسول، بس ربنا ينزل آية يخليه ما يتهمش بالكذب لأنه فعلا ما كانش كذاب. ده بقى لما كان صغير، ما بالك بقى لما كبر. حمص كان أهل حمص كثير الشكوى الصراحة، كل ما يجي لهم واحد يعني يبقى والي عليهم يطلعوا فيه عيوب الدنيا وما يخلوش إلا لما يشتكوه لأمير المؤمنين علشان يغيروا. عمر بن الخطاب ساعتها كان زهق منهم، يعني هم بجد ناس تزهق، فقرر ان هم يديهم واحد ما فيهوش عيب واحد بس، راجل متفصل، ولو طلع وطلعوا فيه عيب يعني يبقى العيب مش من الراجل، العيب منهم هم. فاختار عمير بن سعد بطل قصتنا النهارده. ساعتها كان عمير اصلا بيغزو في مدينة الشام، فدعا امير المسلمين ان هو يجي، فجه وعرض عليه انه يكون والي على حمص، فوافق بس بشرط واحد بس، ان ده ما يأثرش على الغزو والجهاد في سبيل الله. فقال له عمر لا، مش هيأثر على حاجة، ويلا على بركة الله، وفعلا ولا حمص. عن حمص سكتت وما بقتش تشتكي من الولي بتاعها، الحمد لله. ساعتها حس عمر انه بالانتصار كده، لان هو فعلا كان بقاله كتير ويدور على حاجه تسكت حمص دي. لكن الغريب ان عدت سنه كامله ومحدش بعت لامير المؤمنين من حمص ولا رساله واحده، وكان المفروض ان حمص تدي مال في بيت المال بتاع المسلمين، بس محدش عمل كده، ولا حد جه ولا حد حتى بعت رساله. بدأ عمر يشك، لان يعني مفيش حد معصوم من الفتنه غير رسول الله صلى الله عليه وسلم. فبعت له رساله بيقول له فيها تعالى، وفعلا جهز حاجته عمير وروح لامير المؤمنين في المدينه مشي. انت فاهم اصلا ازاي ان هو يروح من حمص للمدينه مشي؟ دي فيها موت اصلا. دخل عليه عمير، استغرب جدا عمر من شكله، شعره طويل وشكله شاحف وجسمه هزيل. فراح قال له ايه يا ابني، هو ايه اللي حصل فيك؟ راح قال له الحمد لله، ده انا زي الفل وفي احسن صحه. عمر هو انت جاي ماتش؟ راح قال له اه. راح قال له ليه، انت جننت فعلك؟ مش انا مديك مع الاماره دابه المفروض تيجي تمشي بيها؟ فراح قال له لا، محدش اداني اي حاجه، وانا بصراحه ما طلبتش الحاجه دي. طب جبت ايه البيت المال؟ فقال له عمير ما جبتش حاجه. فراح قال له ايه يعني ما جبتش حاجه؟ عمير لان كل ما اجمع فلوس لبيت المال الاقي في ناس في حمص محتاجه الفلوس دي فاديها منها. فراح قال للكاتب بتاعه جدد عهد لعمير على ولاية حمص. فراح له لا، ده انا جاي هنا علشان اقول لك ان انا مش عايز اكمل في حمص، فهل ممكن ان انا اروح عند اهلي في قرية في المدينة وخلاص بقى، سيبوني انا من حوار حمص ده ولهم على اي ولي تاني غيري. ماشي، يبقى نتكلم في الموضوع ده، بس انت روح طبعا عند اهلك في المدينة عادي. الخطاب ذكي، فقرر ان هو يختبر عمير، فقال لواحد عنده اسمه حارس ان هو يروح عند عمير كضيف ويشوف لو هما كانوا في نعمة فتعالى زي ما انت، لو هما كانوا في حال شديدة يعني او محتاجين فاديهم 100 دينار دي. حارس ده وبقى ضيف عند عمير، ولقى ان هو عنده حال شديدة، فراح اداله 100 دينار. فرفضهم عمير رفض تام، لحد ما قالت له خدهم والله، لو خليهم معاك لو احنا احتاجناهم، ولو ما احتاجناهمش طلعهم لوجه الله، يعني هتخسر ايه؟ زوجته لان انا برضو عندها حق اخدهم، ولو انت محتاجهم اوكي، لو مش محتاجهم طلعهم لوجه الله، مش مشكله. الفلوس اللي اداها له عمر طلعت في سبيل الله في نفس اليوم، يعني الوجه الله كده. وبعد فتره جاله جواب من عمر، يعني عمر ادى جواب لعمير ان هو يجيله، فسأله عمر ايه المال اللي عن المال اللي يعني اللي اديته لك؟ فاحنا مالكش دعوه بقى يا عمر، يعني دي حاجه تخصني. فقال له لا، انا جيتك عشان تقول لي انت عملت ايه بالمال اللي انا اديته لك. فقته كله في سبيل الله. فدمعت عين عمر وقال له أشهد أنك من الذين يؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. يعني فضل على مرضيش يقول لأمير المؤمنين كمان، ورفض 100 دينار. ده إيه الجمال ده؟ ده احنا ده احنا بنجري ورا الفلوس جري، ده لو خيروك بين فراري ولا تطلعهم في وجه الله هتختار فراري. والله احنا لازم نتعلم من الحاجات دي بجد. في عمر بن سعد وهو محوش فلوس كتير قوي عند ربنا في يوم من الأيام، ولا هينفع في مال ولا هينفع في بنون. فبارك الله في عمر، فكان من أشد الناس إيثار الصراحة، يعني كان عندهم إيثار يعني. وبس كده خلصت الحدوتة.